موضوعنا في الفيديو ده هيبقى عن سنة الامتياز. الفيديو ده هيبقى طويل شوية، تمام؟ فلو انت مش بتحب الفيديوهات الطويلة او عندك ADHD او الاتنشن سبان بتاعك بقى اقصر من الاتنشن سبان بتاع السمكة، ما تكملش الفيديو ده للاخر. وخصوصا بقى كمان لو انت في كلية طب او داخل سنة الامتياز، اوريدي الفيديو ده مهم عشانك. فلو انت بتعاني من المشاكل اللي انا قلت عليها دي، ما تكملش الفيديو للاخر واخرج من الفيديو مش هيفيدك بشكل كبير، لان كل اللي هقوله في الفيديو ده حاجات بتعتمد على ان انت تكون شخص طموح، شخص عنده هدف وعنده استعداد ان هو يقهر الاتنشن سبان بتاعه الصغير عشان يوصل لهدفه ده. ودي على فكره مشكله كلنا بنستراجل فيها، يعني انا مش بتريق على حد معين او ما تاخدش الموضوع تو بيرسونال، ولكن حتى انا شخصيا بعاني من المشكله دي، وده بسبب التليفون اللعين اللي خلى كل الاتنشن سبان بتاعتنا حرفيا يعني اقصر من الاتنشن سبان بتاعت السمكه. ما علينا، المهم ندخل في الكلام المفيد. انا جاي اتكلم النهارده عن سنه الامتياز. سنه الامتياز واحده من ارخم واصعب السنين، على الرغم من ان مش ده الشائع، او مش ده اللي الناس بتقوله عن سنه الامتياز. سنه الامتياز المفروض انها بتبقى السنه اللي انت خلاص بقى داخل الحياه العمليه، وان انت برضو مفيش فيها مذاكره وامتحانات وكلام من ده، فمفيش ضغط، فبالتالي انت ممكن السنه دي تقضيها فسح وكل اللي انت عايزه. وفي ناس بتاخد السنه دي اوف كاجازه، يعني جاست بيروح يمضي ويروح، او بيحاول يتاقلم او يتعايش مع الامتياز بحيث ان هو يحضر اقل عدد ساعات ممكن يحضره، وفي نفس الوقت بقى يكتشف العالم الخارجي خارج كليه الطب شكله عامل ازاي، اللي هو نسيه من 7 سنين اوريدي. فانا جاي النهارده افكرك باهميه سنه الامتياز، واحكي لك قصتي انا شخصيا وتجربتي مع سنه الامتياز، والاخطاء اللي كلفتني كتير وندمت عليها بعد كده، ان انا او الحاجات اللي يعني ما عملتهاش في سنه الامتياز ورجعت ندمت عليها بعدين. فانا جاي اقول لك كل ده النهارده في الفيديو ده، عشان كده بقول لك هو فيديو طويل شويه، فمعلش تستحملني في الفيديو ده. ولو كملت الفيديو للاخر في زي معلومه مهمه جدا ومفيده هقول عليها ان شاء الله في اخر الفيديو. وكفايه كده مقدمات، وتعالى ندخل بقى في صلب الموضوع. اول حاجه، سنه الامتياز المتوقع غير الواقع. المتوقع ان انت في سنه الامتياز خلاص انت خلصت كليه الطب، هتنزل سنه الامتياز هتبقى دكتور شاطر او هتتعلم والدنيا هتبقى سهله. ده لو انت شخص عايز يتعلم اصلا في الامتياز، او ان انت اوريدي عامل حسابك ان انت في سنه الامتياز دي هتمشي حالك عشان تشوف بعد كده مثلا معادله او زماله او اي حاجه تخرجك بره مصر او تفيدك في السي في بتاعك. ولكن في نقطه او في ميس بوينت بتقع مننا، وهي ان سنه الامتياز دي اول سنه ليك في الكارير الطبي، السنه اللي انت بتتعلم فيها يعني ايه بيشنت، ويعني ايه تتعامل مع بيشنت، وايه هو الجايد لاينز، وازاي تمانج عيان، ازاي تتعامل مع العيان، ازاي تكوميونيكيت مع الاهل والعيان ذات نفسه، الحاجات دي كلها. وطبعا معظمنا في امتياز خصوصا هنا في مصر بنتعامل مع الامتياز على انه زي الكليه، زي السكاشن بتاعت الكليه. انا هروح امضي حضور، لو في حاجه مضطر اعملها، لو في حاجه مش عايز اعملها مش هعملها وخلاص. ولكن الفرق ما بين امتياز وما بين الكليه ان انت ما حدش هيجي يمتحنك في اخر السنه ويقول لك انت عملت ايه وما عملتش ايه. مؤخرا في النظام الجديد بقى فيه زي اخر كل روتيشن زي امتحان، ولكن ده برضو مش بيرفلكت بشكل كبير قوي اللي انت عملته في الروتيشن او اللي انت اتعلمته، يعني لانه برضو في الاول وفي الاخر امتحان نظري، انت ممكن تحفظ له كلمتين تقولهم او تكتبهم في الامتحان وخلاص. فالسنتين بتوع الامتياز انت لازم يكون عندك خطه من قبل ما تدخل الامتياز ذات نفسه. ليه بقى؟ لان الوقت هيسرقك، ده اول حاجه. تاني حاجه، هتلاقي الدفعه اتقسمت لجروبس، جروب اللي بيحضر معادله خارجيه ومش بيحضر عشان هو بيذاكر، وجروب تاني هو اصلا كده بيت في المستشفى عشان هو عارف ان هو له نيابه الجامعه، فاوريدي بيشوف القسم اللي هو حابب يفضل فيه. وعلى فكره بالمناسبه دول اكتر ناس بتستفيد من سنه الامتياز، هم الناس اللي عارفين ان هم هيبقوا نواب جامعه، فبالتالي بيحاولوا يبنوا كونكشنز، بيحاولوا يبنوا علاقات مع النواب، بيحاولوا يجتهدوا في سنه الامتياز، وده الصح. بس ده مش اللي انا عملته. انا كان في دماغي ان انا هسافر، وبالتالي انا كان لازم انا كنت اوريدي خلصت ستيب 1، وكان في دماغي ان انا اوريدي لازم اعمل الكتيف او لازم اسافر امريكا اعمل كلينيكال روتيشن. وهنا تيجي غلطتي، انا عارف ان انا طالع كلينيكال روتيشن، يبقى انا رايح اشوف حالات كلينيكال. طب ازاي اتجاهل او اهمل بدايه اصلا سنه الكلينيكال او سنين الكلينيكال بالنسبه لي والتعامل مع البيشنتس والحاجات دي كلها؟ فطلعت هناك وما عنديش الخلفيه الكفايه، او ما عنديش المينيمم اكسبيرينس اللي تخليني في الكلينيكال روتيشنز دي ابان كدكتور فعلا، مش كطالب طب وقع بالغلط في مستشفى في امريكا. فدي كانت النقطه اللي خلت في دماغي اصلا، او لما
جت يعني خلت في دماغي حته ان انت في امتياز لو كنت حضرت بشكل منتظم، بنيت علاقات مع الدكاتره، عملت كوميونيكيشن سكيلز كويسه، عرفت بيئه العمل، لان بيئه العمل تختلف بشكل جذري عن بيئه الدراسه، وعرفت ايه هي الحاجات اللي بتتعمل للبيشنس، مش بس ان انت قاعد في بتعمل اللي عليك وخلاص. لو انت مثلا في راوند الطوارئ فانت الحاله يا بتمشيها بتحولها قسم تاني، يا مثلا بتدي لها علاجات كده بسيطه وخلاص وتمشيها. عمري ما تابعت بيشنت للاخر او شفت مثلا هو بيروح الاقسام التانيه بيعمل فيها ايه، قسم الكارديولوجي بيكمل معاه ازاي، قسم النيورو لو هبعت العيان مثلا للنيورو بيعمل ايه، قسم السيرجري وهكذا. فدي كانت الغلطه، ان انت ما تابعتش حالات، فبالتالي ما تعرفش غير بس حالات الدياريه والجاسترونترايتس والمش عارف الحاجات الهبله اللي احنا بنتعامل معاها في الطوارئ. لكن انت لما تروح تعمل اوبزرفرشيب او روح تعمل روتيشن في بلد تانية، فانت عايز تشو انترست في تخصص معين، فانت لازم تكون شفت بيشنت، اتعاملت مع بيشنت، عارف على الاقل ايه الاجراءات اللي بتتم للعيانين دول، الجايد لاينز بتاعت التريتمنت بتاعت اشهر الديزيز في الكاتيجوري او في التخصص ده. مثلا عيان الهارت فيلير في الكارديولوجي لازم تبقى عارف ايه هي الليتست جايد لاينز للعلاجات، وايه اللي احنا بنديه في مصر، وايه اللي مش موجود عندنا. الكلام ده لازم تبحث عنه وتعرفه قبل ما تفكر في السفر بره. دي اول نقطه او اول ديفيكت، وده اللي خلاني زي ما قلت لك اعمل الفيديو ده، واداني الدافع كمان للحاجات اللي هبنيها عليه بعد كده. تاني حاجه عايز اتكلم عنها فكره ان انت لازم تبادر بان انت يعني انت لو عايز تتعلم لازم تشو انترست. محدش هيجي يعلمك زي ما في الكليه مفيش حضور اجباري، مفيش محاضرات، تمام. انت عايز تتعلم هتروح تسال، هتروح تستفسر دي بتتعمل ليه، دي ما بتتعملش ليه، العيان ده هيعمل ايه، طب انا ممكن ادخل اوبزرف معاكم في العمليه اللي العيان ده يخش يعملها وهكذا. فان انت تبني علاقات كويسه مع النواب الاكبر منك دي حاجه كويسه، ودي مهاره اصلا في حد ذاتها مفيده بالنسبه لك، لان انت لما تخرج روتيشن هتتعامل مع دكتور اكبر منك، فانت عايز تبني معاه كوميونيكيشن كويس عشان تحافظ على الايه الكونكشن ما بينك وما بينه. دي برضو حاجه انا ما اتعلمتهاش في الامتياز، اللي هو انا ازاي اتعامل مع الدكاتره الكبار، مش بس النواب الاكبر مني، لا الدكاتره الكبار، وازاي اعرف اشد الاتنشن بتاعه لدرجه ان هو مثلا يبقى مش متضايق ان انا بقول له مثلا عايز ادخل اوبزرف معاك في عمليه، او عايز تعلمني كذا، او اساله سؤال معين. فانا شايف دي نقطه مهمه جدا وسكيل مهمه جدا لازم تتعلمها في الامتياز، انت تتعامل مع الدكاتره الاكبر منك. تالت حاجه اللي هو ما تخرجش من روتيشن او من تخصص الا وانت عارف البيزك او متعلم البيزك انترفنشنز بتاعه الايه الروتيشن دي. في الطوارئ اتعلم كل الحاجات البيزك اللي انت المطلوب منك تتعلمها، وخد بالك انت دكتور، يعني الشغل بتاعك له كاتيجوري معين، يعني انت مش مطالب منك بعض الحاجات اللي هي بيلو الليفل بتاعك، عشان ده برضو غلطه بشوف كتير بيغلطها في الامتياز، ان انت بتركز على الهاند سكيلز اللي هي مش بتاعتك، زي مثلا انك تركب كانيولا او تعمل حاجات من هذا القبيل. دي مش السكيلز اللي انت المفروض تطمح ليها، انت المفروض تطمح لسكيلز اعلى من كده بكتير. فدي غلطه تانية من غلطات الامتياز، انت مش عارف انت المفروض تتعلم ايه، او المفروض من حقك تتعلم ايه في الروتيشن دي عشان تبقى طلعت منها مستفيد فعلا. دي حاجه كمان، فاي روتيشن هتدخله لازم تبقى عندك زي تشيك ليست كده للحاجات اللي انت عايز تتعلمها جوه الروتيشن دي. ولعلمك دي حاجه انا شفتها بقى بعد كده للناس اللي بتحضر زماله، بيبقى في حاجه اسمها دفتر زماله، بيبقى فيها الانترفنشنز المطلوبه من النايب او من الشخص اللي بيحضر زماله عشان يكون اتعلمها عشان ياخد الايه او يعدي الروتيشن بتاعته دي. فانت ليه ما يكونش عندك في امتياز نفس الليست اللي انت ممكن تعملها لنفسك عادي جدا، تشوف كل روتيشن وتشوف ايه هي البيزك سكيلز اللي انت محتاج تتعلمها في الروتيشن دي، وكل ما تتعلم حاجه تعمل عليها صح. ده على الاقل كمان هينظم بالنسبه لك السنه، وهيخليك تطلع منها مستفيد من غير ما تحس ان انت اوفر ويلمد وان انت مش عارف اي حاجه وغرقان في سنه الامتياز، عشان ده الكومون اللي هتلاقيه في السنه او في سنين الامتياز. عشان كده انا يعني بفضل ان انت تخطط لسنه او لسنين الامتياز قبل ما تدخلها في الواقع عشان تطلع منها فعلا باقصى استفاده. طيب يبقى ايه اهم بقى الحاجات اللي انت المفروض تعملها في امتيازك عشان ما تقعش في الاخطاء اللي احنا اتكلمنا عليها دي؟ اول حاجه ان انت ما تخافش ان انت تغلط، لان انت طول ما انت في فتره الامتياز انت بتتعامل كانك عارف الطفل الصغير اللي هو انت في كي جي. طب مسموح لك ان انت تسال اسئله ملهاش اي 30 لازمه، عادي ما حدش هيتضايق منك. مسموح لك برضو ان انت تخطا اخطاء ما ينفعش تغلطها بعد كده في النيابه او لما تتخرج. فبالتالي سنه الامتياز دي السنه اللي انت معلكش فيها اي ريسبونسبيلتي ومتاح ليك ان انت تتعلم، فحاول على قد ما تقدر في السنه دي ان انت تستغلها في ان انت تتعلم وتسال، وما تخافش من انك تسال. كتير مننا بيخاف لانه بيحس ان ردة فعل الدكاتره بتكون اجريسيف، او ان هو مش حابك تساله او كده، هو مش حابك تساله، هو من الضغط اللي عليه هو مش شايف قدامه، فاهمني؟ فانت لازم تبقى عارف، او كل ما خليت اسئلتك كويسه وساعدته ان انت تشيل من عليه حمل شغل، كل ما هو هيبقى حابب يعلمك اكتر. صدقني دي حاجه 100%
بيرسنت هتلاحظها ان انت كل ما كنت اشطر وبتشيل شغل وفعلا كويس، هتلاقي الدكتور حابب يقول لك الايه التريكات بقى اللي هو استفادها، التريكات اللي هتخليك احسن وهتشيل شغل اكتر، لان هو المستفيد هو اللي يرتاح. فدي الايه الحته اللي انت المفروض تشتغل عليها، ان انت لما تدخل روتيشن تحاول تشوف النواب تعمل بيعملوا شغل ايه، تعمل 3/4 الشغل، تبريزنت الكيس بالنسبه لهم كويس، لو هتساله في حاجه تخلي سؤالك سبيسيفيك، وتحاول تعمل كوميونيكيشن سكيل كويسه مع النواب. في منهم اللي بيبقى شخصيته بالنسبه لك سهل ان انت تتعامل معاه، في منهم اللي هتلاقي شخصيته صعبه او مش عارف تتعامل معاه، عادي ده طبيعي يعني، مش كلنا بشر ومختلفين، فطبيعي ان انت تستلطف ناس على ناس، ولكن خليك بروفيشنال. يعني ايه خليك في بروفيشنال؟ يعني اتعامل مع الكل سواء، خصوصا في الشغل اتعلم تبقى كده، حتى لو انت مش حابب الشخص اعرف ازاي تتعامل معاه بروفيشنال. دي نقطه مهمه لازم تتعلمها كسكيل بالنسبه لك، لان انت مش دايما هتبقى في الانفايرمنت بتاعت الشغل بتاعتك بتحب كل الناس، بالعكس هتلاقي في ناس معينه انت مش عارف تتعامل معاهم او مش حاببهم، ولكن مضطر تتعامل معاهم بواقع الشغل. فخلي النقطه دي في دماغك. تاني حاجه تعملها، ما تحضرش وخلاص وما تضيعش وقت. يعني انت طالما حضرت او نزلت نبطشيه حاول تستفيد منها قدر الامكان، وما تمضيش ارجوك وتروح، لان انت كده مش هتستفيد حاجه. حتى لو انت في الروتيشن حاسس ان انت مش بتستفيد منها، ممكن تروح قسم تاني او تروح مكان تاني تتعلم فيه. المهم ان انت ما تستسلمش بسرعه. انا عارف ان الموضوع بيبقى مرهق شويه، واحنا بنحب نريح دماغنا فبنمضي ونروح، او بنمضي ونضيع الوقت لحد ما امضه الانصراف تيجي. فحاول ان انت ما تعملش الغلط ده عشان تستفيد فعلا من سنه الامتياز. وفي بيزكس بقى انت المفروض اصلا تبقى محضرها او مذاكرها عشان تنزل المستشفى، زي مثلا ان انت تبقى بتعرف تقرا اي بي جي، ان انت بتعرف ولو بشكل مبدئي تفهم الاي سي جي، تقدر تريكوجنايز يعني الحالات الكومون، حاله ام اي، حاله اريزميا بشتى انواع او اشكال الاريزميا، دول على الاقل لازم تبقى عارفهم. في حاجات ادفانسد هتتعلمها مع الوقت مش مشكله، ولكن البيزكس لازم تكون مذاكرها على الاقل. تالت حاجه، ودي محدش بيعلمها لنا في الامتياز ومش هتتعلمها لما تدخل نيابه، ازاي تبريزنت حاله او ازاي تاخد داتا من حاله، تاخد هيستوري وتكتبه. لان انت في امتياز برضو مش هتلاقي حد بيكتب قد كده، ولكن لو اتعلمت حته الكتابه، خليت معاك ورقه او دفتر صغير مثلا زي ده بتكتب فيه الكيس مثلا اللي بتقابلك، ده بيديك فرصه ان انت تروح تذاكر الكيس دي، لان انت مش هتنساها. رقم 2، بيديك فرصه ان انت تبريزنت الكيس بشكل افضل للدكتور اللي معاك، وبالتالي هيشوفك شخص فعلا كومبيتنت وشخص كويس، فيبدا يستثمر وقت في ان هو يعلمك. خد بالك زي ما قلت لك هم وقتهم بيبقى مشغول وبيبقوا مضغوطين في الشغل، فهو لو هيعلم شخص لازم يكون متاكد ان هو انترستد، او انت هتقنعه ان انت انترستد بالحركات دي، فتخليه ما يكسلش يعلمك. فهمتني؟ فيكون معاك دفتر زي ده بتكتب فيه الهيستوري بتاع البيشنت والداتا بتاعته، دي مهمه جدا. ومهمه جدا بقى كمان لو انت عايز تسافر بره، ليه؟ مفيش اي مكان هتشتغل فيه الا وفيه سيستم للمرضى، فالسيستم بتاع المرضى ده انت هتدخل عليه بعد كده بروجريس نوتس، هتدخل عليه داتا وهتاخد منه داتا. فلما تيجي تتعلم مع السيستمز دول، انت لو ما بتعرفش تكتب بيزك برزنتيشن للحاله هتحس ان انت تايه. دي من الحاجات برضو اللي انا لاحظتها في امريكا او اللي انا اتعلمتها هناك بقى، هي ازاي اعمل كيس برزنتيشن، ازاي اكتب بروجريس نوت للعيان، ازاي اتعامل مع السيستمز. دي مش هتلاقيها عندنا، ولكن انت بيزك، انت لو بتعرف تكتب حاله على الدفتر هتعرف تكتب حاله على الكمبيوتر، فهي نفس الشيء، نفس الداتا اللي هتنكتب بغض النظر عن هتكتبها في دفتر ولا هتكتبها على كمبيوتر. المهاره نفسها بتاعت ان انت تقدر تلخص بيشنت في ورقه، هي دي المهاره اللي انا عايزك تتعلمها في الامتياز. برضو في امتياز انت هتشوف فرايتي في الحالات في مستشفى الجامعه مش هتشوفها بره، فحاول برضو الفرايتي بتاعت الحالات دي، وخصوصا الحالات النادره، الحالات اللي انت عارف انها حاله صعبه، تحاول تمشي مع الحاله، مش بس ان انت تحولها وخلاص، لا حاول تعرف الحاله دي هتروح لفين، هتروح قسم ايه، هيتعامل معاها ايه، الانترفنشنز اللي هتتعامل معاها. لو تدخل عمليات، فرصه ان انت تدخل العمليه طالما انت اللي ماسك الكيس من الاول، فبيبقى من حقك او بيبقى ايه من الافضل ان انت تطلب وتشو انترست ان انت لا انا عايز اعرف ايه اللي هيحصل ماذا بعد ذلك مع العيان ده. دخل مثلا عمليات، خش العمليه اوبزيرف، دي هتضيف لك اكسبيرينس حلوه ومهمه جدا. حاجه كمان محتاج تتعلمها في امتياز، ازاي تطلب تحاليل اشعاعات بشكل منظم وبشكل فعال. يعني مش تطلب اي حاجه وخلاص، لا تبقى دايما وانت بتتعامل مع اي حاله في ديفرنشال دياجنوزس في دماغك، حاجات انت محتاج تستبعدها بتحاليل، حاجات انت محتاج تستبعدها باشعاعات. بلاش الايه جو ان انت معاك بي دي اف تمام وبتطلب كل اللي فيه وخلاص، عشان احنا كنا بنعمل الحركات دي مش احسن حاجه. او في الروتين لابس دي بتنطلب لكل العيانين، ولكن خارج الروتين لابس انت المفروض يكون الديفرنشال دياجنوز بتاعك هو اللي بيجايد يو او اللي بيوجهك لتطلب ايه للعيان. عيان جاي لك بضغط مرتفع جدا، هطلب له هيت سي تي عشان تستبعد الهيموريدج مثلا، وهكذا. على هذا النمط بتبدا ان انت تشوف ايه المرض او ايه الديفرنشال دياجنوز بتاع العيان ده، وتبدا
وتبدا على اساسه تطلب الايه الايمجنج بتاعك واللابس المش روتين اللي انت محتاج تطلب. لو انت بقى عملت كل الحاجات دي وتعلمت ده في الامتياز، لما تيجي تطلع روتيشن هتبان ان انت شخص كويس شاطر، هتقدر تاخد ليترز اوف ريكومنديشنز. لو انت مهتم يعني بسكه امريكا، سافرت بريطانيا نفس الكلام، سافرت دول الخليج، فانت هتقدر تتعامل مع السيستمز، هيشوفوك دكتور شاطر عارف هو بيعمل ايه. فانت في بدايه حياتك او في بدايه كاريرك، صدقني والله سنه الامتياز دي استثمرها صح. مش بقول ان انت الغي بقى حياتك واقعد اتعب وقضي سنه الامتياز كلها فرهضه، ولكن حاول توازن. يعني انت الامتياز فتره انت ممكن تقدر توازن فيها ويبقى عندك وقت تعمل اللي انت عايزه، وفي نفس الوقت تستفيد من سنه الامتياز، مش بس تبقى بتسرفايف وخلاص وبتمضي حضور وبتروح زي ما كان المعظم بيعمل. وخد بالك ان انت في سنه الامتياز طبيعي تحس ان انت تايه، طبيعي ان انت تحس بالامبوستا سندروم، او تحس ان انت المعلومات اللي عندك او السكيلز اللي عندك ما تاهلكش ان انت تكير فور بيشنتس بشكل بروفيشنال زي ما انت تتمنى. دايما كل واحد فينا بيتمنى ان هو يكون شخص عارف كل حاجه وقادر يعمل ويفيد الناس ويبقى كويس ويبقى شاطر والكلام ده كله. بس احيانا ان انت بيبقى عندك المعلومه، ولكن الخوف والمواقف او الخوف من الفشل او الخوف من ان انت تغلط بيخليك تحس بحته اللي هو ايه، ان انت ما عندكش الكفاءه الكافيه ان انت تقدم او ان انت تكشف على العيان وان انت تديله ادويه او تكتب له علاجات وهكذا. فدي حته برضو طبيعي ان انت تحسها في الاول، وهتفيد مع الوقت مع الخبره والتعامل مع عيان في التاني في التالت هتبدا تاخد او تكتسب الثقه دي. فكل ما بدات بدري كل ما اكتسبت الثقه بدري اكتر. يعني الناس اللي نزلت وبدات تتعامل مع بيشنتس من قبل سنه الامتياز مش زي حد لسه نازل النهارده. فكل ما تنزل بدري كل ما بيكون افضل. حاول برضو ما تقارنش نفسك بغيرك. في ناس ممكن يكون عندهم في العيله دكاتره هم تعرضوا بشكل من الاشكال لتدريب او لاي حاجه خلتهم افضل منك شويه. لا، قارن نفسك بنفسك الاول، لان طبيعي هتلاقي في الاحسن منك وفي الاسوأ منك. فخليك دايما في كومبيتيشن مع نفسك عشان تتطور من نفسك. دي معلومه مهمه جدا. وبرضو لو انت بتحضر لزماله او لمعادله، استفيد من سنه الامتياز اثناء تحضيرك. وده اللي انا ان شاء الله يعني هتكلم عنه اكتر، هي فكره الانتجريشن. اتعود دايما ان انت لو في كذا حاجه انت عايز تعملها وتقدر تدمجهم في بعض، ادمجهم في بعض. تحضير المعادله مع الشغل، هو اكشلي الشغل بيحسن من ادائك في التحضير للمعادلات او للامتحانات. طبعا هتحس بضغط ان انت اوريدي محتاج توازن، ولكن انت لو شخص طموح ده بالنسبه لك هتبقى فرصه ان انت بتشوف حالات هتفيدك في الاسئله وهتفيدك في معلوماتك اللي بعد كده. لان البيشنت اللي هتشوفه والمعلومه اللي هتعلمها على ريال بيشنت مش هتنساها ابدا، مش زي المعلومات اللي في الكتب. وده هيفسر لك او هيفتح بالنسبه لك حتت كانت ضلمه في مخك او حتت انت ما كنتش فاهمها وعمال تحفظها وخلاص. والدليل الاكبر استفادتي انا مثلا من السنه اللي انا قعدتها في العنايه في مستوايا في ستيب 2. حاجه فاندمنتال، حاجه انت ما تتخيلهاش. هيوج ديفرنس حرفيا ما بين ان انا قاعد بحفظ الكلام ومش فاهمه ومش فاهم هو بيتطبق في الريال وورلد ازاي، وان انا نزلت واتعلمت واشتغلت في عنايه وشفت الكلام ده بيتطبق ازاي. ايه النكست ستيب اوف مانجمنت في عيان بيموت. الكلام ده كله مهم جدا. ونصيحه اخيره، ما تقيسش سنه الامتياز بالوقت اللي عدى. السنتين اللي عدوا مش هم دول سنه الامتياز، قيسهم بالخبره والاكسبيرينس والحاجات اللي انت اتعلمتها في الامتياز. ولو انت في سنه الامتياز بالفعل وعايز تشاركنا قصه استفدت منها او حاجه استفدت منها، يا ريت تكتبها لنا في الكومنتات عشان برضو غيرك يستفيد من الخبرات اللي انت اتعلمتها. وبرضو لو انت اخترت التخصص بتاعك وقدرت تعرفه في سنه الامتياز، قول لنا برضو عملت ده ازاي، لان دي برضو من الحتت المهمه. انا حابب برضو يعني اسمعها منكم في التعليقات، ازاي انت قدرت توصل او تحب تخصص معين في سنه الامتياز وقررت تتخصص التخصص ده. ولو برضو عندك انتراكشن او زي موقف مع احد المرضى معلم في دماغك، برضو اكتبه لنا في الكومنتات تحت. اما بقى لو انت في سنه الامتياز وتايه وحاسس الدنيا ملخبطه معاك، فانا بجهز كورس كامل في كل اللي كنت اتمنى حد يقوله لي قبل ما ادخل سنه او سنين الامتياز. زي مثلا ازاي اتعلم من الكيسز او من المرضى اللي هشوفهم، ايه هي المهارات الاساسيه اللي محتاج اتعلمها في كل روتيشن او في كل تخصص، طبيعه الشغل والعيانين في الاقسام المختلفه، وازاي استفيد او اطلع باقصى استفاده ممكنه من سنه الامتياز، مش بس اعدي السنتين بتوع الامتياز وخلاص. فلو انت مهتم تحط خطه للامتياز بتاعك، تقدر تسجل في الفورم اللي هتلاقي اللينك بتاعها في الديسكريبشن تحت. الفورم دي كمان فيها استبيان عن ايه المشاكل او ايه المخاوف اللي انت هتواجهها او واجهتها في الامتياز، بحيث ان احنا نقدر نطور كمان من الكورس او نطور من الكونتنت اللي هقدمه لكم عشان نوصل لاقصى استفاده ممكنه لكل واحد فيكم بشكل شخصي. واي حد هيسجل في الويتنج ليست دي هياخد خصم كبير جدا على سعر
الكورس. بس كده، وما تنساش تعمل لي فولو ولايك لي الفيديو عشان تشجعني امشي اكتر او اعمل فيديوهات اكتر تساعد كل طلبه الطب ان هم يعملوا ادفانسمنت للكارير بتاعهم. ولو انت عايز تتعلم ازاي تعمل كيس برزنتيشن بشكل صح وتكتسب مهاره هتسهل عليك كتير جدا في سنه الامتياز، لازم تتفرج على الفيديو ده هنا.